المقابله كما كنا ننتظروا ككل المقابلات. يعني احنا لان الفريق اللي يجي يلعب ضد غليزان يظن ان يقول لك عندهم لاعبين معروفين، اذا يعني ربما الاراده والعزيمه تكون اكثر من عند بعض اللاعبين الخصم، ولهذا دائما المقابلات اللي لعبوها هنا مقابلات صعيبه. وحتى ولو ان اليوم نظن ان بدينا المقابله بطريقه سليمه وبطريقه ذكيه، سجلنا هدف يعني في الوقت المناسب، ولكن دائما بعد الهدف ما عرفناش كيفاش نسير المقابله. دائما يعني اون سيكسبوز au danger, on se met en difficulté nous-mêmes, des fautes inutiles, des coups francs. Franchement, c'est difficile de comprendre parfois certains comportements de joueurs. صعيب، ولكن كل واحد والامكانيات تاعو. اذا هذا هو le gros problème de l'équipe en ce moment, c'est que à chaque fois on prend l'avantage, on se met en difficulté et l'adversaire arrive souvent à égaliser sur des balles arrêtées. C'est aussi un grand problème sur le plan défensif. Ça prouve qu'on n'est pas très attentionné, on n'est pas bien concentré sur les balles hautes, et on manque d'engagement, parce que pour travailler les balles hautes, il faut non seulement être concentré sur le ballon et l'adversaire, mais aussi avoir la volonté et la capacité d'aller dans les duels et d'aller arracher les ballons aériens. Donc, les deux paramètres, nous, on ne les a pas. Et c'est un gros problème à chaque fois sur les balles arrêtées. Mais dans l'ensemble, malgré le but de l'adversaire, je crois qu'on a pu revenir dans le match. Et parfois, on a bien travaillé quelques combinaisons qu'on a revues sur le terrain. On a marqué 3 buts, on aurait pu en marquer 6 aujourd'hui. Mais enfin, les 3 points sont importants, surtout faire les derniers matchs de la phase aller. C'est bien d'enchaîner comme ça des victoires, des matchs nuls. Il faut maintenant encore aller enchaîner avec une autre victoire ou un autre point. Ça dépend du comment on sera et de l'équipe qui sera alignée. Parce que avec l'état des joueurs, l'état des blessés, la liste des blessés est trop longue, donc on arrive difficilement à trouver un 11 en ce moment. Voilà, donc c'est toute la difficulté d'un effectif qui n'est pas bien équilibré. كما شفنا الماتش كان اون دو ترونش. لا بريمير ترونش كما يقول لك لا بريمير ميطون كانت الغليزان، ارتكبنا اخطاء ساذجه في الدفاع، كلفتنا هدفين. نظن بعد الهدف اللي سجلناه كما يقول لك عاودت ولات لنا الروح شويه. كملنا لا بريمير ميطون اون بوتي. اون دوزيام ميطون كنا كما يقول لك كنا نقدموا البلوك تاعنا، وهذا اللي كان حدث في اون دوزيام ميطون. اغلقنا المنافذ على غليزان. نظن الهدف الثالث كذلك جاء سوء مراقبه اللي خلانا كما يقول لك نعاودوا نرجعوا الامور تاعنا ونرموا كل ثقل تاعنا في الهجوم. نظن ابري الهدف تاع غليزان نظن شفنا فريق واحد يلعب هو اولمبي ارزيو. كما يقول لك سيطرنا على سيرتو اون دوزيام ميطون على المقابله بالطول والعرض. نظن كما يقول لك الحظ ما كانش جانبنا، كانوا عندنا فرص للتسجيل ما سجلناهمش. ونظن هذه اليوم عندنا خمس 5 ابسونس مؤثره في الفريق. نظن دي جوار تيتولار. نظن كنا نلعبوا توجور بتروا زابسون، اليوم زاد نهاري ونزيم دي زيليمون كما يقول لك مأثرين في الفريق. اليوم شفنا كما يقول خلل سيرتو في التوازن تاع الفريق. هذه كرة القدم. نظن يفو جيري لي ماتش افيك لي جوار اللي يكونوا عندك. نظن لي جوار مشكورين على المجهودات اللي داروهم. اصطدمنا كذلك فريق منظم عنده دي جوار تاع خبره اللي خلى كما يقول لك حتى المقابله. اليوم كما يقول لك ثاني نشكر اللاعبين اللي امنوا في القدره تاعهم حتى اخر دقيقه، ما فشلناش، ما بيسيناش الابره قدام فريق كان منظم. هذه هي كره القدم. نظن خسرنا اليوم مقابله، مي كما يقول لك توجور عندنا لافونتاج توجور باش نقولوا بلي عندنا ان جروب اللي نجم يقول كلمته هذا الموسم اللي مازلنا 3 ماتش في لافاز الي. ان شاء الله كما يقول لك كملوهم اون بوتي ونلاحظوا اكبر نقاط. اليوم راه عندنا النقطه 16 ان شاء الله كما يقول لك الا وصلنا للنقطه 22 نظن لوبجيكتيف تاع ليكيب اتا. ما يخفالكش بلي اولمبي ارزيو هذا العام الصاعد الجديد يلعب على المانتيا. ان شاء الله لوبجيكتيف تاعنا كما يقول لك نحققوه سيرتو اون بريمير ترونش تاع الشامبيونا. اون دوزيام ترونش كما يقول لك فيها كما يقول لك كلام اخر، فيها ان شاء الله تكون تدعيمات، ان شاء الله يكون كما يقول لك تحضير اخر.
وكما يقول لك نسمع نقول للجمهور تاعنا تاع اولمبي ارزو اللي تنقل اليوم باش يساندنا كما يقول لك يسمح لنا النتيجه من الاداء. نظن اون دوزيام ميطون كان كما يقول لك كان قوي. نظن كالكو جوار كما يقول لك خيبونا مي كما يقول لك هذا هو كره القدم. الفو دوني لي شونس تاع لي جوار مي ان شاء الله كما يقول لك تكون عندنا نظره وان شاء الله في باقي المقابلات هذو 3 ماتش راهم جايين ان شاء الله نكونوا كرون كومبلي ونقدموا مباريات كبيره ان شاء الله. بون السلام عليكم. وديبي نحمد الله ونشكره على لي 3 بوان تاع اليوم. كانت صعيبه كونتر عند اون ادفيرسير كان جاب باش يدي 3 بوان. الحمد لله انا وفقنا ربي وانا ماركي 3 بيت. وين كنا قادرين ثاني كنماركيو اكثر من 3 بيت مي الحمد لله ليسونسيال 3 بوان اللي خلاتنا توجور تخلينا توجور في البوديوم. كما شفتوا اليوم نقول باللي الدخله تاع في الديبي تاع الماتش 20 مينيت الاولى ما دخلناش بيان، ومن بعد فيو الماتش كيفاش كان كنا قادرين او موان دو ان بوان. الماتش كان في دي مومون كان يكون ايكيتابل، كاين دي مومون كنا نديفون نرقدوا فيهم. مي على العموم بالك نقول عندنا لجان بزاف وما ثقناش في رواحنا وما ديناش كونفيونس في رواحنا، هما فازوا علينا كما نقولوا بكوتي تاع الخبره. المهم حنا عندنا غيابات في الفريق، عندنا واحد 5 ولا 6 جواره هذو اللي اثروا اليوم بزاف، اثروا على الفريق. واش نقول الخساره اللي نتحملوها ونعاودوا نخدموا شغل. عندنا 2 ماتش في بلادنا ان شاء الله نصححوا المسار تاعنا اللي رانا فيه ان شاء الله باش نكملوا لالي في مرتبه ان شاء الله اللي خلينا نخدموا الروتور الاز. ومبروك عليهم. واش نقول لك مبروك عليهم غير ليزان الفوز وحنا نحضر ان شاء الله المقابلات الجايه ان شاء الله حنا نكونفيرمو في بلادنا ان شاء الله.